يا طالب العلم خذ مني قواعده منظومة جملة من أحسن جمله، إذ 50 بيت لا تزيد سوى بيت به كسألت عفو زلله، وزادت الضعف من تكميل المهتسب، وتم تكميلها مغارب المسل. إن أنت أتقنتها خانت مسائله عليك من غير تكوين ولا ملل. وأما الكلام اصطلاحا فهو عندهم مركب فيه إسناد ككماله، والاسم والفعل ثم الحرف وجملتها أجزاؤه فهو عنها غير منتقل. والاسم يعرف بالتنوين ثم بأل والجر أو بحروف الجر كالرجل، والفعل بالسين أو قد أو بسوف. وإن أردت حرفا فمن تلك الأمور خلي، وامتاز بالتاء ماض والمضارع لم، وأمرهم طلب بالفعل كاعتزل. وإن أواخر هذه هالة لزمت فهو البناء عنه الحرف لم يحل. والزم من الاسم إن بالحرف ذا شبه مثل الضمائر في وضع كقلت ولي، كذا الشروط والاستفهام واسم إشارة تشابه معنى الحرف في المصل. في افتكار بموصولات الاسم إلى أصل وشابه اسم الفعل بالعمل، وفعل أمر وماض فابنيه مضار جرى النونات غير خلي، وهد الإعراب تغيير أواخر من اسم وفعل أتى من بعد ذي عمل. الرفع والنسب في غير الحروف وما يختص بالجر إلا الاسم فانتصر. الجزم للفعل والأنواع أربعة وليس للفعل أعراب ولا تتلي. وقد تبين أن الاسم ليس له جزم وليس لفعل جر متصل، لكل نوع علامات مفصلة. الرفع أربعة في كون كل ولي، والنسب 5 علامات وثالثها اسم 3 وللجزم 2 تلي. فالرفع بالضم أو الواو أو ألف، كذا بثابت النون غير منفصل. فالضم في الجمع غير تكسير ومفرده، وفي المضارع كتان غير متصل بياء ولا ضاء ولا ألف، والنون توكيد أو نون ناسية. وسالم الجمع في الأنثى والملهكه، والواو في 5 أسماء وهي تلي. أب أخ حم ذو حكمة وفم، يخلو من الميم وفم شرطا ذا الأمل. إن أفردت لم تصغر مع إضافتها
بغير ياء كفوز عدل لم يمل